اذا غنكتشفوا هذا الجهاز، غنتعرفوا على الميزات ديالو، طريقه تشغيل هذا الجهاز مع التلفاز وتفعيل الاشتراكات. اذا تابع معي الخطوات التالية حتى النهاية. اذا كما كتشوفوا مع الاخوان، كاين هذا الجهاز كيجينا بتكنولوجيا واي فاي 6، 2.4 جيجا هرتز، وايضا كيجينا ب 5 جيجا هرتز. يمكنك تكونيكتا به في اي نطاق بغيتي. ايضا كيدعم Google Assistant، فهي متوفرة عن طريق ال remote control. كيدعم مجموعة من التطبيقات، اهمها يوتيوب. اذا بالنسبة للاشتراكات فهي كتجي مدموجه معه ثلاثة اشتراكات illimitées. اذا هذه هي الميزة الحصريه اللي متوفرة في هذا الجهاز. حتى هاد الاشتراكات غنتعرفوا عليها، وايضا تعرفوا على طريقه تفعيلها. بالنسبة للميزه اخرى متوفرة في الجهاز، ما متوفراش في بعض الاجهزه، اذا كاينه خاصية ال audio pro. ايضا كاينه خاصية ال cast mirroring، الا بغيت تبارطاجي المحتوى ديال التليفون ديالك مع الشاشة عن طريق ال TV box. ايضا يمكنلك تكونيكت هذا الجهاز هذا عن طريق HDMI. اذا كيجينا بواجهه Google TV. بالنسبة للويفي، كما قلنا ديال الويفي 2.4 و 5 جيجا هرتز. كيجينا بجوده 4K بال codec ديال 1000 ديال H 265. بالنسبة للذكاء الاصطناعي فهو كيجينا بهذه الميزة ديال AI artificial. اذا كيجينا بهذه الميزة اللي كتسمح بعرض الشاشه، بعرض الصورة بجوده ممتازة واخا تكون عندك ال connexion ضعيفه. كما كتشوفوا معايا، ال télécommande ديالو او ال remote control كما كتشوفوا معايا كتجينا بهذا الشكل هذا، télécommande Bluetooth، كتجينا بزاف ازرار اختصارات. اذا انت غتعرفوا عليها. اذا بالنسبة الخاصيات اللي كيجي في هاد الميزات، باقي الميزات اللي كيجي بهذا الجهاز، اهمها résolution، كتجينا 4K. كما كتشوفوا معايا كتجينا جوده الصورة 4K. بالنسبة للمعالج فهو كيجينا معالج Allwinner H 618. بالنسبة لذاكره التخزين كيجينا ب 16 جيجا بايت، وايضا بالنسبة لل RAM فهو كيجينا ب 2 جيجا بايت. اما بالنسبة adapteur كيجينا بشاحن او adapteur 5 بتوتر 5 فولت وايضا 2 امبير. اذا هذه هي الميزات اللي كيجي بها هذا الجهاز. غنفتحوا العلبة ديالنا ونتعرفوا على محتويات ديالها. اذا نتوكل على بركة الله. اذا هذا هو الجهاز ديالنا اخوان، نفتحوا العلبة ونتعرفوا على المحتويات ديالها. اذا هذه هي العلبة ديالنا، نفتحوا اول جهاز. هذا هو الجهاز ديالنا، جهاز ال Anybox. بالنسبة للمنافذ كما قلنا عندنا جوج المنافذ ديال USB، ايضا عندنا المنفذ ديال carte mémoire. اللي كنت باغي تافيشي المحتوى ديال carte mémoire، عندك شي صور ولا فيديوهات او حتى تنقل شي fichier APK وتانستاليه في التليفون ديالك، تانستاليه من تهزو تيليشارجي من بلاصة اخرى وتانستاليه في ال TV box، possible. كاين عندنا هنا شنو كما كتشوف معايا، عندنا هنا المنفذ ديال ال infrarouge اذا ما نحتاجوش، ال télécommande ديالنا عندنا بلوتوث اذا ما نحتاجوش هذا المنفذ. عندنا هنا المنفذ ديال audio vidéo، الى عندك بالنسبة للناس اللي عندهم التلفازه ما فيهاش HDMI وبغاو هاد ال TV box هادي يخدموا مع التلفازه. اذا شنو غادير؟ غادي يجيب ال fiche RCA، ولكن من الجهة ديال هاد الجهة خصو يكون jack، من جهة اخرى RCA اللي كاين فيهم fiche ديال حمر صفر وابيض. اذا نحتاجو الصوت والصورة. اذا بالنسبة لك كان عندك HDMI، من الاحسن تخدم بال HDMI، câble HDMI، باش تحصل على صوت على صوره وجوده 4K. المهم تكون عندك ديما جوده الصورة ممتازة. بالنسبة لهذا المنفذ هذا كما كتعرفوا هذا الجهاز هذا كيجينا ب dual WiFi. اذا كيجينا ب dual WiFi، يمكنك تكونيكتيه مع الروتور ديالك او اي جهاز بحال ال access point، يمكنك تكونيكتيه sans fil عن طريق الويفي، ولكن ايضا يمكن لك تكونيكتيه بنفس الوقت الا بغيت تكونيكتيه حتى بالانترنت مع الروتور او point d'accès بشكل مباشر عن طريق câble RJ 45. بالنسبة لتغذيه الجهاز كاين عندنا ال adapteur كما قلنا، كاين هنا adapteur 5 فولت و 2 امبير. تعرفوا على باقي محتويات العلبة. نفس العلبة كيجينا câble HDMI. اذا ال remote control كيجينا بهذا الشكل هذا، ال remote control هي هادي، كتجينا بازرار اختصارات، وايضا كيجينا بزر خاص ب Google Assistant، وحتى عملية يمكنك تخدم بها مزيان، ما تقيلاش. المهم télécommande Bluetooth. بالنسبة لجوجل، بالنسبة ل Google Assistant، فهاد ال télécommande كتدعمنا Google Assistant. خلال الميكروفون اللي كتشوفوه هنايا عندنا. اذا كيجينا نفس العلبة adapteur كما قلنا، adapteur ديالاش؟ adapteur توتر 5 فولت 2 امبير. اذا ال adapteur ديالنا هو هذا 5 فولت و2 امبير، كيجينا في هذا الشكل هذا. اذا كيجينا كتيب الارشادات هو هذا، ما كيقرا حتى واحد، هو هذا. اذا الان غادي نتعرفوا. اذا الان اخوان غادي نكونيكتو ال Anybox ديالنا او الجهاز ديالنا، نكونيكتو مع التلفازه ونتعرفوا على طريقه التشغيل ديالو وايضا طريقه تفعيل الاشتراكات. اذا تابعوا معي خطوات الشرح حتى النهاية، نتبعوا باقي خطوات الشرح اذا حتى النهاية. كابل HDMI. بالنسبة لتغذيه الجهاز 5 فولت، ايضا غنخدمو حنا. بغيتي تكونيكتيه بالويفي مزيان، المهم انا غنخدم ب câble Ethernet، اذا كونيكتيه direct مع الروتور ديالنا. اذا الان غنمشيو للتلفازه كما كتشوفو معايا. غنمشيو للتلفازه ديالنا وغنكونيكتيو. غندوزو كما كتشوفو معايا، ندوزو للتلفازه ديالنا، غنمشيو لل source وغنديرو، غنمشيو لل source ديالنا وغنكونيكتيو HDMI. اذا الاخوان اول حاجة غديرها من بعد ما تشغل الجهاز ديالك غتكونيكتي البلوتوث، télécommande ديالك بلوتوث مع الجهاز. اذا اول شيء غتفتح هاد جوج بوطونات كما كتشوفوا معايا، OK، والزر وهذا السهم هذا اليمين. اذا تمت عملية ربط الجهاز ال remote control مع الجهاز بنجاح. اذا درنا synchronisation ديال ال télécommande مع TV Box. كما كتشوفوا معايا الاخوان، هذه هي الواجهة ديال الجهاز ديالنا، كتجينا بواجهه Google TV. بالنسبة بغيتي تكونيكتيه الجهاز ديالك مع الويفي غتجي لهنايا، انا داير ايثرنت، المهم الا بغيتي تكونيكتي الويفي غتجي هنا وتكونيكتي الويفي ديالك كما كتشوفوا معايا، كان عندك كونيكتي الويفي ديالك من هنا. اذا بالنسبة لينا نديرو annuler. بالنسبة لك كنت بغيت دير جوجل، اذا كنت بغيت اجوتي حساب ال compte ديالك Gmail، يمكنك دير configurer Google او تجي لهنايا مثلا تاجوتي un compte Google، اذا ما نحتاجوش انا. بالنسبة للباقي اذا الواجهة ديالنا كما كتشوفوا معايا الاخوان هي هذه. بالنسبة لل paramètres ديال الجهاز غندوزو لهنا، ال paramètres ديالنا هي هذه. كما قلنا عندك حساب جوجل كتزيدو هنا، عندك الويفي كتزيد هنا، تكونيكتي بالويفي من هنا. عندك شي جهاز بلوتوث مثلا بحال casque، clavier، souris او اي جهاز كيخدم بلوتوث كتخدمو هنا. مثلا بغيتي تموسق ولا تسمع شي فيديو ولا شي تسمع تفرج شي ماتش بوحدك، كدير casque وتفرج فيه عن طريق فقط عن طريق البلوتوث. بالنسبة les applications، بغيتي désinstaller شي application من هنا، كنت باغي تفورماتي الجهاز ديالك، المهم كاين عندنا كما كتشوف rétablir configuration d'usine، ما نحتاجوهاش. بالنسبة للجهاز ديالنا كما قلنا هو هذا Anybox X6 Mini، كيجينا ب 16 جيجا و 2 جيجا في ال RAM. اذا دائما عند تشغيل الجهاز دائما تشوف تكون الساعة ديالك واش مريقله على الوقت المحلي ديالك. اذا بالنسبة لينا كلشي هو هذاك، connexion مزيانه. اذا نشوفوا اليوتيوب، اذا نديرو lancez-vous، ندوزو لتحت، اذا نديرو مثلا شي فيديو، نديرو شي فيديو ديال الطبيعة nature. نفوتو هاد الاشهار. الفيديو كما كتشوفوا معايا جودة الصورة ممتازة، كنخدم غير ب 32 bits 32، إذا كنخدم غير بالتلفازة ديال 32 pouces ومع ذلك كتظهر الشاشة جد ممتازة. إذا بالنسبة للناس اللي عندهم شاشة كبيرة Full HD أو حتى 4K غتظهر لهم الشاشة جد واضحة. إذا هذا هو اليوتيوب، فيديو في اليوتيوب كما كتشوفوا معنا كيخدم بشكل جيد. دوزو التطبيقات ديالنا. اذا بالنسبة للتطبيقات كما قلنا عندنا ثلاثة اشتراكات يعني illimitées غير محدودة. شنو كتعني illimitées؟ يعني غتفرج فيها فابور ديما، ما تبقاش كل ساعة تشارجي. ايضا ما عندناش مثلا غنعطوك هنا في هذا ال box، ما كنعطوكش عام ولا عامين ديال ال IPTV، ديال عام ولا عامين ديال الاشتراكات، لا، كيجوك اشتراكات غير محدوده، تفرج مع راسك ديما. اذا هاد مدى الحياة كما قلنا، مدى الحياه. اذا شنو غنديرو؟ غندخلو ل Win Store، المتجر الرسمي ديال التطبيقات. اذا غندخلو هنا Win Store. من بعد اش غنديرو؟ كما كتشوفوا معايا كاين عندنا ثلاثة تطبيقات هما هادو: ال Win Player، Classico Player، وكاين عندنا شنو؟ Sports Plus. اذا غنتيليشارجيو وحده بوحده. اذا غنتيليشارجيو كل application على حده ومن بعد نانستاليوهم. نتيليشارجيو الاولى ونانستاليوها، ندوزو للثانيه حتى هي تيليشارجيوها ونانستاليوها، وندوزو l'application الثالثة حتى هي بنفس الطريقة كما شفتوا، غنتيليشارجيوها ونانستاليوها. اذا هذا هو التطبيق ديالنا، نانستاليوه. من بعد ما نانستاليو التطبيق ديالنا، اذا بنفس الطريقة غادي نانستاليو les applications كاملين بثلاثة ونديرو OK. اذا ندوزو l'application الثانية والثالثة ومن بعد نرجع لكم. اذا من بعد ما تيليشارجينا les applications ديالنا كيف كتشوفوا معنا، كاين هما هادو: l'application الاولى Classico Player، الثانية Sports Plus، الثالثة Win Player. اذا هاد l'application كاملين غادي نخدموهم كاملين، غتلقى illimité. اذا هنا بالنسبة l'application الاولى غدير 5 ديال الخمساوات، l'application الثانية ديالنا 5 ديال التسعودات، وبالنسبة l'application الثالثة 4 ديال الثمانيوات. اذا ندخلوا l'application. اذا هذه هي l'application ديالنا، باش ما بانناش l'adresse MAC. المهم هذه هي l'adresse l'application ديالنا، غتلقى فيها ال live، غتلقى فيها ال movies، الافلام، المسلسلات. هنا في ال live TV غتلقى جميع القنوات، قنوات الرياضه، قنوات عامه، المهم بزاف القنوات. هنا عندنا catégorie ديال الافلام، عندنا catégorie ديال المسلسلات. بنفس الطريقة غتلقى عندك هنايا Win Player، حتى هي نفس الطريقة غتلقاها حتى هي فيها. انت هذا illimité Win Player، وبغيت صافي تدخل الكود ديالك، صافي كتدخل تتفرج. تنتسنى واحد شويه، ما تخليهاش، المهم خليها تكمل ديال ال recherche وتمسح ال cache. التطبيق الثالث اللي قلنا هو خاص بالقنوات الرياضيه. اذا التطبيق هذا خاص بالقنوات الرياضيه، دير الكود ديالك وتفرج في اي قناة بغيتي. اذا الاخوان كما شفتوا معنا، كان هذا الفيديو هذا خاص بمراجعه جهاز ال Anybox X6 Mini. اذا ندوزو دابا من بعد بلا ما نبينو. بالنسبة للاخوان اللي بغى يكوموندي مع عندنا الجهاز فالكميه جد محدودة، وايضا هذا راه فقط عرض حصري. اذا الاخوان هذا الجهاز راه متوفر في المتجر ديالنا، اللي بغاة ما عليه غير commander اما عن طريق ال site ديالنا mabox.ma او يمكن commander من واتساب.